موجود. كاين شي جديد؟ ان شاء الله، ضروري. ممكن تكلمينا على الجديد؟ كاين هاد l'apparat spectacle théâtre، كاين un téléfilm، كاين feuilleton، كاين ممكن سيت كوم في رمضان المبارك ان شاء الله. كاين شي حوايج. عليك النجاح ديال الفيلم نايضه، توفقتي والجمهور شاد بهذه القضية هذه. وانا كنت يعني كنت كندير الدور ديالي en tant que ممثل، ومبروك على سعيد الناصري لان فيلم قاس الجمهور المغربي وهنيئا له. الفيلم واحد القضيه، انت سولتيني بغيتيني نهضر لك على الفيلم، انا غنعطيك واحد التصريح حصري، غادي نعطيك واحد التصريح حصري. هذاك السيناريو داك الفيلم نايضه تكتب شحال هادي، déjà هو صورناه بعدا في 2022، الاخر ديال 2022، فهمتيني؟ والسيناريو ديالو مكتوب شحال هادي، صديق هذاك الاحداث اللي فيه ما كيقصدوش هاد الحكومة ولا الحكومه، كيهضر على حكومة بشكل عام. لان هذه هضره اخرى، هذه ما نقدرش ندخل فيها انا لان ما عندي علاقة بالموضوع. انا قلت لك قبيلة اش من تكرار صاحبي، ودابا انت باغي تلصقني دابا وصافي، انت ما عرفتش واش باغي دير معايا استجواب ولا باغي دير فيها هذيك اللعيبة، باغي تهجم عليا ولا ما ايوا باغي تزيد تبدا تتورك عليا وبدا. علاش اصاحبي دايرين بحال هكا انتم؟ علاش؟ ولا باغي تقلب انت على هاد l'état باش دير بها ال buzz؟ حشومه اصاحبي. حبيبي دويت معاك على الفيلم، قلت لك الفيلم راه عنده مواليه، عنده سيناريست وعنده مخرج هما اللي ومنتج، فهمتي؟ سولتيني على الدور ديالي في الفيلم، قلت لك انا الحمد لله ça a été réussi. واش انا عندي شي مسؤولية انا فهادشي دابا؟ غير واش انا عندي شي مسؤولية فهادشي دابا؟ غير انا واش عندي شي مسؤولية فهادشي؟ انت خدام مع هاد اللعيبة ياك؟ قول عارف شوية ماك معصب، انت خدام مع تقول صحافي في كود، ماشي ضروري تحمل المسؤولية ديال كود، ديال الخط التحريري كله ديال كود. انت مجرد صحافي كتمشي تجيب خبر بحال هكاك. حتى انا داك الفيلم حتى انا مجرد ممثل. السلام عليكم، ساليت تخلصت في حالتي صح. ايوا عصبتيني يا صاحبي حيت بغيتي دير فيها زعما صحافي بريط، فهمتي؟ صحفيين كبار.